صباح الخير عليكم، نتمنى تكونوا بألف خير. روتين أول يوم مدرسة بكل التفاصيل، des astuces، organisation، motivation، des conseils، bilan ديال اشياء. كملوا ليا واش زوينين او خايبين، افكار لفطور صباحي، افكار سهلة للعشاء، look يومي، فترة ديال العنايه، الكل في روتين صباحي خريفي. مرحبا بكم جميعا. donc اول حاجة تنبدا بها هي تنظيف البشرة. تنستعمل مقشر يومي وتنغسل وجهي وتنشفو مزيان، نحك السنينات نتاعي وتنزل باش ندير الفطور. donc الفطور الوليدات بغاو بغيوش، ولكن خاصكم تنوضوا شي شوية بكري بحالي باش تقدروا تصايبوها في هذاك الصباح. خاصنا 100 ملل ديال الحليب، 7 غرام ديال الخميره تكون خاصة بالبغيوش، 270 غرام ديال la farine. اما بالنسبة للسكر فغادي ندير 45 غرام، يمكن لكم تزيدوا او يمكن لكم تنقصوا. شي شوية ديال الملحة او قريصه ديال الملحة، وغادي ندير بيضة واحدة، يمكن لكم تعجنوا بيديكم او ديروا الروبو، و55 غرام ديال الزبدة غادي نديرها حتى الاخر. وبالنسبة للبيضه الاخرى فهي اللي غادي نديرها في الاخر. غادي تشاهدوا معايا التفاصيل. نخرجها وغادي نخليها ترتاح بين ما ينوضوا الدراري، بين ما صايب راسي، بين ما نلبس الوليدات. لحقاش الطياب خاصها غير 15 دقيقة على حسب الفرن تاعكم، من 15 حتى 20 دقيقة هي طابت عندكم brioche fait maison رائعة جدا مثل القطن. donc اول وحده تنوض، لحقاش اول وحده تخرج من الدار فهي ميسا، تغسل وجهها، وهذا اللي هو اللي خاص بال acné بحب شباب اللي وريته لكم على قناة سوما. درت بزاف ديال الاشياء واهتميت بصوريا. وبالنسبة لاول نهار ديال المدرسة ديال صوريا واش دخلت يا البنات، وفيلميت لكم ان شاء الله غادي يكون روتين خاص باول نهار في حياة صوريا خاص بالمدرسة. هذاك فيه بزاف ديال les émotions ما نقول لكمش. donc رجعت عاوتاني للعجينه نتاعتي وقطعتها الى 3 ديال القطع. يمكن لكم ديروها كما بغيتو ديروها، يمكن انا غادي ندير غير على شكل ضفيرة وغادي نخليها شي شوية تخمر. Donc رجعت دغيا دوش دغيا وغادي ندير دابا ميك اب ديالي ديال كل نهار. تنرطب البشرة نتاعتي، يمكن لكم ترطبوها اما بكريمه، يمكن ترطبوها، انا تنرطبها البنات غير ب écran total، هي مرطب وفي نفس الوقت حامي من اشعه ديال الشمس. واخا حنايا في فصل الخريف هنايا فرنسا، صافي راه دخل فصل الخريف. و ensuite فتندير ال fond de teint، يمكن لكم ديروا BB crème او ديروا اي حاجة تنغطي داكشي اللي كاين ليا في الوجه نتاعي. الا كاين تصبغات، الا ما كانش الوجه نتاعك ماشي unifié، يمكن لكم ديروا عاوتاني BB crème. و ensuite تندير la poudre باش نفيكسي هذا الشيء، تنصايب الحجبان نتاعي و تنمر الى الشعر. Ensuite فتندير ال brushing، هادي la brosse soufflante rotative ديال Babyliss، هي غزاله، غير انايا قديمة عندي وما بقاتش تعطي واحد الفعالية كما الاول، خاصني نشري وحده اخرى ولكن ما لقيتهاش هنايا. Donc تندهن البغيوش باصفر بيضة مخلوط مع شي شوية ديال الحليب، وتنزينها بطريقة انايا درت شي شوية ديال اللوز، حيت ما بقاش عندي داك السكر اللي تيكون هكا غليظ، هو تيجي زوين. ندخلها في الفران، خاصك يكون préchauffé درجه حرارة 180 حتى 200 درجه، خلوها ربع ساعة. شوفها الموس الى خرج خاوي راه صافي راه. ونرجع عاوتاني باش نكمل ال look ديالي. المهم لبست كسيوات، تعرفوا انايا تنحماق على الكسيوات، donc هادي كنت شريتها شحال هادي من عند ناف، وتندير هاد الماسكارا يا البنات اللي شريتها مؤخرا، هادي ديال Yves Saint Laurent، رائعة، top ديال top ديال top ديال الماسكارات اللي انا جربت. خاصني نوريها لكم عن قرب واحد الفيديو من الفيديوهات الا كان الامر تيهمكم. صافي تندير gloss و blush وهاني كملت تنجمع شعري، حيت ما تنخليش هكا مطلوق الا كان عندي اشغال او بغيت نمشي للمدرسة. والوليدات وهما يلبسوا ال look ديال يانيس وال look ديال ميساء. هي لبست كسوه بيضاء ولكن درت عليها داك التريكو اللي كنت شريت ليها ب la capuche ديالو، ولات بحال الا لابسه صايا وسميت، بما ان الكسوة البيضاء من الاول ما عجبهاش. donc ميساء تمشي في الطوبيس ويانيس تنديه للمدرسه. donc ديت معايا في نفس الوقت سوسو، ولكن ما فيلميت لكمش داك النهار، فيلميت لكم حتى النهار الموالي. ان شاء الله غادي يكون واحد الروتين خاص باول يوم مدرسه في حياة سوريا المرة الجاية على قناة سوما. الى عندكم اي اسئلة قولوهم لي من دابا، وان شاء الله نجاوب عليهم في الفيديو الماجي. اجواء المطر، اجواء ديال الخريف، اجواء ديال l'automne، تعطيك vraiment واحد الاحساس زوين بزاف ومنعش من بعد الحرارة ديال فصل الصيف، واخا حنايا ما شفناش شي حرارة بزاف. donc la recette ان شاء الله اللي غادي ندير، فغادي ندير ساندويشات بحشوات صحية، تكون شي حاجة vraiment صحية ولكن تكون سهلة وتكون تتعجب الصغار بزاف، باش ندير لهم تا خاطرهم في هذا اول يوم للمدرسة، ال premier jour de la rentrée. هنايا غادي ندير شوية ديال l'oignon، هنايا شوية ديال les tomates، ديروا الخضرة اللي بغيتو. بعض المرات ندير البنات حتى الدنجال، قبل طريفات ديال الدنجال، وتنقليهم وتنديرهم في الساندويشات مع اشياء وحدين اخرين، تيجيو رائعين جدا. donc بالنسبة للخبز ديال الساندويش ف déjà انا حضرت لكم على قناة سوما، وحيت ما تيكونش عندي الوقت فتنشريه هنايا جاهز كما اليوم. donc بالنسبة لهذه الفكرة فتكون تحت فكرة ديال lunch box بالنسبة للمدارس، خفيف ظريف زوين، تديه ولا تقطعيها هكاك الى نصفين، تعطيها هكاك للوليدات. هنايا زدت واحد البيضة، والبيضة حاولت ما نطيبهاش بزاف في الوسط نتاعها باش يجيني ساندويش ما ناشفش ومعلك، بما انني حاولت نديرو صحي ما فيهش بزاف ديال المايونيز، من غير واحد اللي هو فيه المايونيز ديالي. فالوليدات فما درت لهمش مايونيز، درت لهم شوية ديال زبدة بلديه. L'organisation ديالتي après l'école. Donc اول حاجة تنديرها هي سوريا مشات رونات ليا البلاكارات، جبدات ليا هذا براج. Donc قلت بلاتي ندوي معاهم ونعطيهم ال goûter، بما ان تنعرف ميساء تتدوي تطلق داكشي اللي في قلبها حيت تكون تستمتع. Donc جيتهم الجرده غير باش ندويو هكا شوية مع بعض ونعطيهم ال goûter اللي حضرت ليهم. كيفاش داز الدخول المدرسي؟ فداز مزيان بالنسبة ليهم بجوج. غادي ندوي لكم على الدخول المدرسي ديال سوريا ان شاء الله في المرة اللي الجايه. ميساء تلاقات مع جوج ديال صحاباتها كانوا جاو معاها في القسم فين تتقرا، دابا هي طالعه ال quatrième تبارك الله. وبالنسبة ليانيس فالقسم كله كامل كله تيطلع معاه، دابا باقي ليه هو هذا القسم هذا والقسم الماجي وتا هو يطلع لل collège ان شاء الله الرحمن الرحيم. اما بالنسبة لل goûter فدرت لهم goûter simple كما غتشاهدوا معايا الان، ودرت معاه des cookies. هذوك les cookies راه حضرتهم لكم انايا في la veille de la rentrée scolaire او ليلة ديال الدخول المدرسي. هادشي كاع كله مع شي شوية ديال البغيوش ديال هاد الصباح هذا. هادشي تشاهدوا معايا الان كلشي fait maison. C'est bon? Attends. Soraya, tu es là-bas? Soraya, non. Donc سوريا ما عرفتش داروا ليها، تنحزرها واخا ما عرفتش. Donc تنحط لهم العشوه نتاعتهم اللي déjà انايا صايب، تنعطيهم يتعشاو، تنسير الاوراق. اصلا premier jour ما تيكون عندهم لا les devoirs لا والو، تنسني غير الاوراق داكشي اللي خاصو يتسينيو وتنخليهم هكا يتعشاو tranquille. نحاول كلشي يكون منظم كما قلت لكم. الفيديوهات اللي هما فاتوا فهما اللي خلاوني نوصل لهاد النتيجة لهاد الفيديو هذا. الا ما درتش داكشي في دوك الفيديوهات اللي فاتوا فما غاديش نقدر نوصل لهاد النتيجة هادي. وكاينين بعض اللقطات اللي ما درتهمش ديال الغواط والصداع وداكشي راه كاين في كل منزل. Donc الحبيبات ما نسيتكمش كما كل مرة ما تندير لكم واحد ال partie ديال المنتجات، كملوا ليا واش زوينين او ما خايبينش. وهاد النوبة هادي غادي تكون معايا ميساء، غادي يكونوا منتجات ديال الشعر، منتجات ديال البشرة، المنتجات ديال السنان اللي جربتهم انا واللي جربتهم ميساء، واش نفعونا او ما نفعوناش، واش غادي نعاودو نشريهم. او لا لا. درنا لكم mini bilan اللي ان شاء الله غادي نكملوه في الفيديوهات الماجيه. Donc سنينات، فكملت هذا Max White، هذا ديال la marque Colgate، ما كتبين فيه تبييض الاسنان، يعني شي حاجة اللي هي تبييض الاسنان زوينه، ما تيبيضش الاسنان نهائيا، ولكن انا يعزز عليا نشريه لحقاش يغسل السنات مزيان، شوية غالي ولكن راه ما تيبيضش الاسنان. Donc هذا واش غادي نعاود نشريه ولا لا؟ غادي نعاود نشريه ولكن راه ما تيبيضش الاسنان. الحبيبات، فكملت عاوتاني هذه الزيت ديال ال coco، بهذا باش تنرطب البشرة نتاعتي 100% naturel، 100% طبيعي، بثمن مناسب، تنرطب به الجسم نتاعي. ما بقيتش تنستعمل، انتم جاية معكم بشوية بشويه، ما بقيتش تنستعمل des produits chimiques فوق البشرة نتاعتي، ورائع وما تيخلي لياش اللحم نتاعي مزيته. Produit bien sûr شريته عاود شريته وغادي نشريه وغادي نشريه وغادي نشريه بثمن كما قلت لكم مناسب، وفعاليه اللي هي كثيرة بزاف. ما شفتش حتى فعالية بصراحه، ما شفتش، يمكن واحد 30%، واحد 20%، ولكن vraiment شي فعالية ما شفتهاش. Oui, bah voilà, et bah, en fait ils sont bons, ils sont le sucre, ils sont pas le bon, ils sont le sucre. Ça a rejeté ou pas? Ouais. Ça élimine les pellicules. Ouais, ça a marché. Sauf que j'aime, enfin, ça sent rien. J'ai l'impression que les gens ils me disent tes cheveux ils sont bons. Et j'aime bien. Et avec celui-là, bah, mes cheveux ils sentent pas. Enfin, il y a personne qui me dit ça, donc voilà. Et aussi. Ça sent bon. Enfin, je veux pas que ça sente trop fort. Hein, Ça a racheté ou pas? Non. الله يهديك، راه زوين، il est bien pour les pellicules. En soi, oui, mais j'ai marqué 2 en 1, ça veut dire ça, shampoing anti-pelliculaire plus un conditionneur. C'est quoi le conditionneur? Ça, un conditionneur, c'est juste pour hydrater un petit peu. Ah bah ça donne rien du tout. C'est une crème de la marque Eau Avène de la catégorie Cleanance Hydra. C'est une crème apaisante qui restaure le confort cutané pour les peaux à faire sont irritées et desséchées par des traitements. Voilà. Ma peau là, est-ce qu'elle est bien? Ouais, elle est bien. Ah bah c'est avec ça que j'utilise. Elle est bien, تبارك الله، elle est bien. بالنسبة لهذا فهو عبارة عن Effaclar gel moussant purifiant pour la peau grasse et sensible، يعني البشرة اللي تتكون مزيتة والبشرة اللي تتكون حساسة، والبشرة عاوتاني pour la peau acnéique à tendance acnéique, testé sur la peau grasse à tendance acnéique. Donc هذا يا البنات زوين بصراحة، vraiment زوين. علاش انايا بدلتو؟ لحقاش تعرفوا هي تتشوف بزاف ديال القنوات وعرفتي تيك توك وداكشي كاع كله، كل نوبه تيجربوا شي produit جديد. Donc انايا مضطرة عوض ما نشريو 66 produits نشريو produit واحد و je le teste avec elle. Donc بالنسبة اللي كنستعمل الان فكاين واحد ال produit يمكن غادي يكون تا هو انايا ديال الحبوب، ولكن انايا vraiment الا خلات لي رايي غنشري انايا هذا. تيبقى مده زمنية اللي هي طويلة، تينشف الحبوب الا كاينين. شو عرفتي نهار تهرس ليا هذا تفقست عليه، oui تفقست عليه واحد التفقيسه كنت شريته انا ونوال اختي. فهو عبارة عن blush وكان édition limitée، يعني كانوا محدودين، ماشي ما تيتباعش دائما، كانوا vraiment داروا لي واحد الفترة محدودة ديال la marque Guerlain. Guerlain الله يعطيكم الصحة عليه، ولكن راه هاد الاعوام هادو ولا تيخرجوا لنا التخربيق، والله حتى التخربيق. يعني عندي produit ات اللي كما قالت لك نوال غير التخربيق داكشي نص. Ça fait rien. C'est nul, j'ai l'impression, bah en fait je sais pas, normalement ça devrait me faire énergiser. Bah c'est un truc pour les gommes petit biotique, 2 gommes de jour égale 2 gommes par jour égale 1 milliard de ferments plus 4 surénergétique. C'est-à-dire que je vais être ouh. En fait je suis pas très ouh. Et je sais pas, en fait je suis fatiguée. Enfin ouais, je suis normale quoi. Et ça, bah ça marche pas. C'est pas bon. C'est DUS. Donc بالنسبة لهذا le produit هذا فهو produit الناس اللي فيهم فقر الدم. الا فيك الا تتحسي بالعيا وشعرك نتاعك تيطيح وضفار نتاعك تيتكسروا، soyez sûre et certaine بان راه فيك شي حاجة اللي هي ناقصه للجسم نتاعك. باش تعرفيها خاصك تمشي ديري التحليلات ديال الدم. بالنسبة ليا هذا فزوين، غير هو ما تيعطيكش واحد الطاقة الكافيه، يعني خاصك كنتخوضي جوج في النهار ولا على حسب اش قال لك الطبيب نتاعك. Un truc pour la douche désaltérant bio au gel d'aloe vera du Mexique. Alors ça sent bon, hein. C'était bien et tout, mais j'ai pas compris. Normalement, ça devrait sentir l'aloe vera et ça sent la menthe. عجبنيش انا هاد la marque هادي، ما تنشريهاش لحقاش تتوقف ليا البشره، هي اللي تشريها. Cette odeur, je voulais qu'elle soit pour le shampoing à la menthe. احسن les masques اللي يمكن لكم تجربوا للشعر الجاف الواقف المتجعد، الشعر اللي هو bouclé رائع، غير هو غالي. Vraiment رائع رائع. Vraiment les masques ديال كيراستاس من احسن les masques اللي انا جربت في حياتي، غير هما غاليين غاليين بزاف، يعني ماشي واحد شويه، غالي غالي بزاف. À acheter ou pas؟ باقي انايا تندير واحد ال masque pour l'instant، باقي تنديرو، une fois يكمل ليا وديك الساعه الحمد ربي يمكن نشري. C'est à la Tila Bio, j'aime pas l'odeur. Vraiment, la première fois que j'utilisais, j'étais: «Ah, ça pue!»